تخيل ان ابنك جه سألك يا بابا مين اللي خلق ربنا؟ هترد وتقول له ايه؟ وهل انت بالاساس تمتلك الاجابة لنفسك؟ وهل لو امتلكت الاجابة هل انت قادر على اقناع طفل صغير بيها؟ في الفيديو ده هنتعرف على اجابة السؤال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السؤال من خلق الله؟ السؤال ده انت محتاج تعرف اجابته لنفسك ومحتاج تعرف ازاي تجاوبه لطفل صغير. قبل ما ندخل في الإجابة الشافية والكافية والوافية من وجهة نظري، خلينا نقول نقط بسيطة في الأول وبعدها ندخل في الإجابة على طول. النقطة الأولى، ربنا سبحانه وتعالى خلق الإنسان بقدرات معينة، قدرات لها حدود معينة. فمثلا الأذن، كل الأصوات اللي حوالينا إحنا ما بنقدرش نسمعها، إحنا بنسمع في حد معين بس، من 20 هرتز ل 20,000 هرتز. لو في أصوات ترددها أعلى من 20,000 هرتز ما بنقدرش نسمعها، وهي كتير جدا في الكون حوالينا. وفي أصوات أقل من 20 هرتز منخفضة جدا برضه ما بنقدرش نسمعها، وربنا حمانا منها. يمكن لو قدرنا نسمع الأصوات دي كلها إحنا ما نقدرش نحتملها. قدرة العين برضو قدرتها محدودة، احنا ما بنشوفش الملائكة، ما بنشوفش الجن، في حاجات كتير قوي ما بنقدرش نشوفها. لو قدامك حيطة ما تقدرش تشوف اللي وراها. قدرة الإنسان لها حد معين. كذلك العقل، عقل الإنسان له حدود معينة، في حاجات كتير قوي انت ما تقدرش تفهمها. ربنا سبحانه وتعالى خلق قدرة الإنسان على الفهم في نطاقه، في حاجات أكبر من عقل الإنسان، عقل الإنسان غير مهيئ لفهمها، أو ربنا خلق العقل بالسيستم ونظام ويندوز غير مهيئ لترجمة وفهم الحاجات اللي هي أعلى من قدرته على الاستيعاب. النقطة الثانية، في حاجة اسمها الأمبروكيل. حاول تتخيل شكلها هيكون عامل إزاي. هات ورقة وقلم وحاول ترسم شكل الأمبروكيل ده، شكله هيكون عامل إزاي. غالبا الشكل اللي هتوصل له أو اللي جه في بالك هيكون مكون من الوحدات اللي موجوده حواليك، اللي موجوده في البيئه بتاعتك، اللي شفتها من يوم ما اتولدت لغايه دلوقتي. هتجمع لون معين مع شكل هندسي معين مع آلة معينه وهتبدا توصل لشكل الامبروكيل اللي هو حاجه مش موجوده، حاجه انا اخترعتها دلوقتي. فقدرة عقلك على التخيل أو التصور هي قدرة محدودة، لأنه محدود بالرموز والأدوات اللي معاه اللي هو بيتخيل من خلالها. فلما أقول لك إن في الجنة ما لا عين رأت، حاجة ما شفتهاش بعينيك في حياتك، ولا أذن سمعت، ولا سمعتها بودانك، ولا خطر على قلب بشر، ولا مرت على قلب إنسان، فهل تتوقع انك ممكن تتخيل شكل الجنة عامل ازاي؟ لما اقول لك ان ربنا سبحانه وتعالى ليس كمثله شيء وهو السميع البصير، فعقلك مهما وصل لمنتهاه ممكن يتخيل شكل ربنا سبحانه وتعالى. النقطة الثالثة، في كتاب أسئلة الأطفال الإيمانية واللي عملنا له مراجعة في فيديو قبل كده، بيأكد على إننا بنهتم في تربية أطفالنا على جوانب كتير جدا وبنغفل على أهم جانب، وهو الجانب الإيماني والعقائدي، إن إحنا نغرس في أولادنا العقيدة الصحيحة وبذور الإيمان. وبيأكد على إن الطفل من طبيعته نهم المعرفة، شره التساؤل، بيحاول يستكشف البيئة المحيطة بيه ويتعرف على العالم الغامض جدا بالنسبة له واللي بيتعرف على مكوناته لأول مرة، وهو لسه طفل صغير يمسك الحاجة يحطها في بقه، عايز يتعرف عليها. يكبر شوية يمسكها يتعرف عليها، يكسرها يفككها أو يعيد تركيبها، عايز يتعرف على ملمسها، يتعرف على لونها، يتعرف على طبيعتها. بيكبر شوية تبدأ مرحلة الأسئلة، سيل متدفق من الأسئلة، بيسأل عن كل الحاجات اللي حواليه. الحاجة دي جت ازاي؟ ليه اسمها كده؟ ليه لونها كده؟ طب لو حصل كذا هيحصل ايه؟ أسئلة باستمرار. ومن ضمن الأسئلة أسئلة بتكون في الجانب الإيماني والعقائدي، ودي من أهم وأخطر الأسئلة اللي محتاجين في الإجابة عليها عناية كبيرة جدا وننتقي الإجابة المناسبة، لأن السؤال ده والإجابة دي والأثر اللي بنتركه في نفس الطفل ده بيكون بمثابة الأساس اللي هيبني عليه بناء الإيمان بعد كده. يا إما تخلي الطفل متشكك أو تديله إجابة خاطئة وبعد كده يروح لحد تاني يديله إجابة تانية خاطئة ويبدأ يخش في رحلة كده من عدم الثقة وعدم الأمان، أو تعطيه الإجابة الصحيحة اللي تطمئن إليها نفسه واللي يرتضي بيها. فانتبه. النقطة الرابعة، في لقاء تلفزيوني للدكتور إبراهيم الخليفي الخبير التربوي اتكلم عن قصور عند الأطفال، بيكون في قصور في عقلهم. مثلا صفة الإحيائية، عندهم الإحيائية إنهم بيصبغوا صفة الكائن الحي على كل حاجة، يعني النبات زي الجماد زي الإنسان زي الحيوان كلهم كائنات حية. عشان كده ما نستغربش في أفلام الكرتون إنهم بيخلوا السيارات بتتكلم، الشجر بيتكلم، كل حاجة بتتكلم، والطفل شايف ده وشايف الطبيعي ومقتنع بيه تماما وبيتجاوب معاه، ما بيشوفش حاجة غريبة لأن عقله شايف إن ده الطبيعي. كذلك صفة الإنسانية، بيتعامل مع الحيوان إنه إنسان، ما يعرفش يفرق بين الإنسان والحيوان. الحاجة كمان صفة التخصيص،
هو عنده التخصيص يغلب على التعميم، ما يقدرش يعمم. يعني مثلا لو شاف قطه في مدينه وسافر لمدينه ثانيه شاف قطه ثانيه هيفتكر انها نفس القطه سافرت وراه. النقطه الرابعه وهي السببيه. الطفل بيكون مؤمن او في قناعته ان كل شيء له سبب، ما فيش حاجه بتحصل من غير سبب. فمثلا المطر بينزل لان في قوه ما بتنزل المطر، السحاب اللي بيتحرك ده في قوه ما بتحرك السحاب، الكون والعالم والدنيا في واحد ما، قوه ما خالق هو اللي خلق الكون ده وبيدبر اموره وبيرزق الناس وبيتحكم فيه. فسبحان الله في الوقت ان الغرب بيعتبر ده قصور في التفكير، لكن هو ده عين التوحيد، هو ده الاسلام، هي دي الفطره اللي ربنا سبحانه وتعالى خلق الاطفال في كل العالم عليها. عشان كده في الحديث قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من مولود الا يولد على الفطره فابواه يهودانه او ينصرانه او يمجسانه. الطفل مولود على عقيده التوحيد. عشان كده لما تيجي انت تجاوب له على سؤال بيخص جوانب الايمان زي من خلق الله او تكلمه عن الله، اجابتك بتكون مناسبه لفطرة الطفل تماما، ما بيستغربش الإجابة، بالعكس ممكن هو يقتنع بالإجابة أكتر من واحد كبير، لأن الشخص الكبير بتكون عنده أفكار تانية وفطرته تلوثت بأفكار وحاجات كتير، إنما الطفل لسه فطرته نقية وبريئة فبيقتنع على طول. الإجابة بتناسب الفطرة. لما تقول له إن ربنا واحد أحد بتناسب عقله وتناسب فطرته. لما تقول له إن ربنا هو الخالق مش مخلوق، مفيش ربنا غير مخلوق، ده بيناسب فطرته. أمير منير هو أحد الأشخاص النشطين جدا على السوشيال ميديا، وقال مثال قد يكون اقتباس أو من اجتهاده، لكن في النهاية هو مثال عبقري. تخيل إن أنا وأنت مخبوزات، يعني أنت خبز وأنا خبز وبنتكلم مع بعض، فأنا بسألك مين اللي خبزك؟ هتقول لي الخباز. هتسألني ومين خبزك أنت كمان؟ هقول لك برضو الخباز. طب مين اللي خبز العيش الفينو؟ برضو الخباز. كلنا مخبوزات، اللي بيخبزنا الخباز. طيب مين اللي خبز الخباز؟ هقول لك السؤال ده غلط، لأن الخباز ما بيتخبزش. احنا كمخبوزات القوانين اللي بتسري علينا لا تنطبق على الخباز، ولله المثل الأعلى. كذلك احنا كمخلوقات القوانين اللي بتسري علينا لا تنطبق على الله الخالق. ربنا سبحانه وتعالى من صفاته أنه الخالق غير مخلوق، لأنه لو كان مخلوق هيبقى مخلوق زينا، يبقى هتنتفي صفة الإله. قال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم: قل هو الله أحد واحد أحد الله الصمد مستغني عن جميع الخلائق إليه نلجأ لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ليس كمثله شيء لا يكافئه أحد ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. هو الأول فليس قبله شيء وهو الآخر فليس بعده شيء. وعلينا أننا نصرف تفكير أولادنا من التفكير في الذات الإلهية إلى التفكير في قدرة الله سبحانه وتعالى ونعمه علينا، نخليه يتفكر في آيات الله في الكون ومخلوقاته، وإزاي أن ربنا سبحانه وتعالى أنعم بنعم كتيرة جدا علينا، وإزاي ربنا بيحبنا، ونتأمل قدرة ربنا وجميل وبديع صنعه وخلقه جل في علاه. مهم جدا أننا نهتم بالإجابة على أسئلة الأطفال، بالذات في الجانب الإيماني والعقائدي، وحتى لو مش عارفين الإجابة نقول له استنى هدور على الإجابة الصحيحة وهقول لك عليها. وأن تظهر في مظهر الباحث عن المعلومة في عين طفلك أفضل بكثير من أن تظهر في مظهر الإنسان اللي بيخطئ في المعلومة أو بيقول أي كلام أو بيقول أي كلمة عشان يسكته أو بيسخر منه من كلامه. في واحد هيقول يا عم ما احنا عايشين اهو مؤمنين وموحدين ومفكرناش في الأسئلة دي وتربينا وزي الفل وهنربي عيالنا زي ما احنا تربينا. هقول لك ان الجيل الجديد اللي معاه تليفون صغير من خلاله بيقدر يطلع على ثقافات العالم كلها وافكار العالم وديانات العالم، وهو مش محتاج يبحث عنها، هي اللي بتجيله لغايه عنده قدامه وبتتعرض عليه وفي سن مبكره جدا، يختلف تماما عن الجيل اللي كل نافذته على العالم كانت القناه الاولى والثانيه. اتمنى اكون افدتك ولو بمعلومه واحده جديده. لو شايف ان الفيديو مفيد ما تنساش لايك، سبسكرايب، شير، سيب رايك في التعليقات تحت، التفاعل بيكون مشجع جدا. سلام.